عساه الحياة عامل لا طر وطروش جو تخبر غصون الحوال وتزيننا وضعي ويظهر سحاب الواصل كأنه قنوف النو تكاشف بروقه والمطر يسقي القاعي وذا الحين شاب الرأس والمقبلين اقفوا وشدوا شديد ما حصل فيه مرجعي وزادت حزوني ويكتهم الله وندب لحظ عينه وعيني له تراعي تعدوا حدود المملكة وانزحوا ابطوا ومن عقبهم والحزن من بين الاضلاعي ولا حق لي من ظروف الليالي مجنيته ولا لي من صدوف المقادير مجزعي عليهم وجودي واجد من ضعف عقب القوة طواه المرض والكبر والصيب قطاعي عليهم وجودي واجد من ضعف عقب القوة طواه المرض والكبر والصيب قطاعي